السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وباش ما تمنوا يا سيدي ربي. المهم سمحوا لي البنات، عارفه راسي غبرت عليكم في اليوتيوب. شكرا بزاف البنات اللي كيسولوا فيا. المهم البنات، رمضان جا وجاو شهيواتو. غادي نقدم لكم البنات واحد mini tacos كيجوا رهيبين بحشوه بسيطة وسهلة كيف ما كتشوفوا من خلال المكونات. المهم البنات، بلا ما نطول عليكم في هذا الفيديو هذا، غادي نشارك معكم المكونات. المهم البنات، هنا عندي الذرة، عندي شوية ديال الهريسه، عندي الزيتون البنات قطعته كيف ما كتشوفوا، عندي لانشون، وعندي البنات كاشير حار كيجي صراحة بنين مع الكاشير الحار. وهنايا البنات عندي الخس مقطع. المهم غير بالنسبة للبنات اللي ما كيبغيش البنات الحرورية بلا ما يدير الهريسه، واللي يعزي الحار بزاف البنات ضيفوا هذاك الكاشير ديال الحار، كيعطي واحد البنه غزاله في هذا الميني تاكوس. المهم وكيف قلت لكم البنات، خس مقطع على طوله. عندي هنا حكيك ديال الطون، وبالنسبة للبنات العطريه غادي نضيف فقط الابزار حيت الطون مالح وكاشر مالح، يعني ما كاينش محتاج ان ندير الملحة. صافي البنات، عندي شوية ديال الموتزاريلا والفرماج حمار، شوية ديال الصوص البنات، ديروا اي صوص، انا هنا اكتفيت غير بالمايونيز. وغادي ندير البنات شوية ديال الزعتره، والمكون حتى هو اللي اساسي هي الورقة يا البنات ديال تاكوس ولا الخبز تاكوس. المهم كتجي البنات هاد الاكلة هادي دغيا البنات، صوبيها في نص ساعة ولا في 10 ديال الدقائق ولا في المهم يعني دوك الدقائق الاخيرة ديال الفطور راه دغيا كتوجد البنات. المهم بلا ما نطول عليكم البنات، يلا ندوزو ان شاء الله باش نشارك معكم الطريقة ديالها. البنات غادي نبداو على بركة الله. المهم غادي نلوح البنات هادشي كله، خس، كاشير. كيف قلت لكم البنات الكاشير حار، بغيتو زعما كتعجبكم الحروره بزاف ضيفوه، ما كتعجبكمش البنات الحروره ما ديروش. غادي ندير البنات لانشون وهادوك الزبيتينات. كتجي الصراحة البنات هاد الاكلة خطيرة. الذرة حتى هي. وغادي البنات نضيف هذيك الهريسه. صافي غادي نضيف البنات هاد الفرماج. الا ما عندكمش البنات ديروا غير داك ديال الكاري، زوين حتى هو صراحة كيجي زوين، كنت درتها واحد النهار حتى هي صراحة جات زوينة. صافي البنات غادي ندير غير شوية ديال الابزار حيت البنات déjà دايرة الهريسه، شوية ديال الابزار كيف كتشوفوا. وصافي غادي نكمل. صافي البنات هنايا خديت تقريبا واحد شوية ديال الزعتره، نقيتها وباقه فيها العواد يا اختي، ما عرفتش غادي ندير لها، خصني نعاود نقيها عاوتاني. صافي دابا البنات غادي نضيف هذاك الحك ديال الطون البنات بزيتو، انا الصراحة تيعجبني بالزيت ديالو. نتوما الا ما كنتوش بديروا فيه الزيت ما ديروش. هاد البنات هاد الطون باش زوين، غنوري لكم الكرتونه ديالو. هذا البنات باش زوين هكا كيف كتشوفوه مفرتت، يعني ما كنحتاجش انني نفرتتو. ها هو البنات، ها هو الكراتينه ديالو زوينة البنات. الا بحال هكا اللي بغيت تاخذوه دار غير بشي 130 ريال تقريبا اللوحده، زوين. المهم صافي البنات ما غادي ندير معاها لا مايونيز لا والو. المايونيز غادي البنات نديروه في الورقة ان شاء الله، غادي نديروه في الورقة. صافي المهم غادي نخلط هاد المكونات كلهم، ريحتها زوينة الصراحة كتشهي. وغادي البنات ان شاء الله نوريكم الطريقة كيفاش ديروا. ساهله يا البنات، ساهله مهله صراحة، ما كتحتاجش الوقت بزاف، دغيا كتصاوب في دقائق البنات، كاينه حتى 10 ديال الدقائق دغيا كتوجديهم تتهناي منهم. المهم البنات غادي نشارك معكم ان شاء الله كيفاش ندير الورقة. نهز البنات غير داكشي اللي محتاجاه بحال هكا، محتاج غير جوج. صافي. صافي البنات، دابا البنات هاد الوريقات غادي نقسمهم البنات على 4. شوف كيف كتشوفوا غادي نقسمهم البنات على 4، حيت انا غادي ندير غير mini tacos. غادي نديرهم هكا باش نشد العبار ديالهم. هكا غادي البنات نعاود ندير ليهم هكا ونشد العبار مضروبة في واحد الصبع. ما شكيت عليكم ياك شفتوها شحال صغيرة، وعرفتي عطياني الصداع اللي عطياني ما يمكنش. صافي البنات، المهم ها هما قسمتهم على 4. صراحة كيجيو زويونين وكيجيو البنات صغيورين، mini tacos البنات غير صغيورين كيف كتشوفوا. نشارك معكم البنات ان شاء الله الطريقة كيفاش غادي ندير. المهم غادي ناخذ معلقه صغيرة. صافي البنات غنكمل. المهم بالنسبة les sauces البنات، ديروا اي صوص، ديروا الصوص اللي عجبكم، algérien ولا ديال الفرماج ولا. البنات صافي درت البنات ال quantité اللي غادي نحتاج اليوم، يعني حتى ان شاء الله نبغيها شي نهار اخر البنات ونديرها. المهم غادي البنات ان شاء الله غادي نديرهم mini tacos كيف قلت لكم، غادي نديرهم البنات غير في البريسه، ما غادي نقليهم ما والو، غادي ندير لهم حتى شي حاجة، غادي ندير لهم غير البريسه. يلا البنات خليكم معايا. البنات البانيه ديالي تسخن، غادي نتسناها البنات تسخن مزيان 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 البنات ونديرهم فيها. خليكم معايا. صافي البنات هما درتهم. دابا البنات غنسد عليهم بانيني وغادي نخليهم يا البنات حتى يتكرملوا، ونرجع البنات نديرهم في الجهة الاخرى. المهم البنات صافي ها هما البنات راه جبتهم، تيجوا صراحة بحال mini tacos البنات، تيجوا زوينين باقي سخانين. المهم غادي نحل معكم تشوفوها. اي سخان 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 سخان. هانتوما البنات شوفوا كيفاش كيجيو من الداخل، تيجي داكشي مكحل. المهم البنات غيبان لكم هذا البنات راه غير الزيت ديال الطون. هانتوما البنات تيجوا فنين البنات، ما شهيتكم. وصافي البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم ولا الشهيوه ديال اليوم.